كل عام وانتم بخير يا جماعة. اجى رمضان، ومثل كل سنة بيجي رمضان وبتيجي معه كثير شغلات، وخصوصا انه هاي السنة جاي رمضان والدنيا شوب. نقاشات اول يومين ثلاثة، نقاشات نمطية كلاسيكية معروفة بتصير كل سنة، عن الشغلات اللي بتفطر والشغلات اللي ما بتفطر. واحد بصير بقول لك بجوز، هذا بقول لك ما بجوز، وهاي النقاشات غالبا بتنتهي. شو هالصوت يا زلمة؟ فتيش بالحارة. فتيش شو يا زلمة، صوت قوي. لا لا فتيش، هاي قنبلة خيا. يلا 3 2. وغالبا هاي النقاشات بتنتهي بانه ما في حدا صيامه مقبول، لإخلاء الدقيقة عن كل الصايمين وغير الصايمين. يعني مو شرط ابدا انه تصير خناقه بين اثنين برمضان ويكونوا صايمين. يعني يا زلمة فتيش شو هذا؟ اسمع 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 اسمع. شكله على 30. ها قصف هذا يا زلمة. تعال تعال دق لأبو قاسم. وين قاسم على 30. دق له دق له. على السريع لأبو قاسم. شو هالصوت هذا؟ يا محمد يا زلمة انفجارات شكله. هاي عند اول مخيم ما في شيء. اول مخيم انت. اول مخيم، اول مخيم ضرب. اقرب. يلا يلا نرجع نرجع، يلا صهيب. 2. هلا في شغله بتغيب طول السنة وبترجع برمضان، واللي هي الفتيش. بيشتروا لك الاولاد كل واحد هيك بشي 1000 ليرة فتيش وبيجوا، وخصيصا بوقت ما بيكون في صمت وهدوء، يعني وقت شو اسمع اسمع العب. شو خير فتيش؟ الادم هذا الادم بظن. ادم شو هذا؟ خلنا عندكم بالصالون خيا. شو؟ استنى التليفون. بعدين بعدين مع القصة بعدين. الو ايه ابو حميد. الو كيف كيفك؟ ايه شو ايه ايه سمعتوا ايه وين؟ يلا يلا ولا ولا دق دق بالبيت انتو؟ كله خايف مرعوب، يعني شو هالاصوات هاي؟ نازل هون باول مخيم. شو باول مخيم؟ هون باول يرموك عند الرجولة. يا حلاوة. شو تكملوا؟ لا يعني شو نكمل كل شوي نقطع الحلقة؟ يلا نحاول. يلا يلا روح. يلا جاهز؟ يلا. يلا صهيب. يلا يلا 3 2. بيجيبوا لك الفتيش الاولاد وببلشوا يحكوا. الباب الباب. شو ما على وسطك. هات اختي معك. الباب خيي العبوا باعصابنا. يلا يلا افتحوا افتحوا. المسحر، هذا المسحر يا مان. كل عام وانت بخير. رمضان كريم.